مهما كان الحيوان الذي تريد أن تربيه وأنت مبتدئ ستحتاج إلى أواني نظيفة ليأكل ويشرب فيها. نبدأ أولا بالمشربية، والتي يجب ألا تكون مفتوحة لتحافظ على نظافة الماء أطول فترة ممكنة، ولتجنب استحمام الطيور فيه أو سقوط الحشرات والفضلات فيه أيضا. وأفضل نموذج نقتبس منه التصميم هو المشربيات التجارية الخاصة بالدواجن، وسأشرح مبدأ عملها في هذا المخطط. تتكون من جزئين: القاعدة وهي في نفس الوقت حوض تجمع الماء، والمنطقة المكشوفة التي يصل إليها الطير لكي يشرب. أما الجزء الثاني وهو الخزان الذي يحافظ على الماء من التبخر السريع ومن الاتساخ ليدوم أطول فترة ممكنة، وهو صالح للشرب وليكفي مجموعة كبيرة من الحيوانات من أنواع مختلفة. ويوضع ثقب في الخزان على مستوى ارتفاع الحوض للتحكم في مستوى الماء الخارج من الخزان. ويوجد عدة طرق لاستخدام مختلف الأواني المتوفرة عندك في البيت، يمكنك الإبداع فيها كما تريد لصنع المشربية المناسبة. حتى إن لم يكن لديك حيوان أليف يمكنك صنعها للعصافير البرية في حديقة المنزل وتستمتع بمشاهدتها وهي تأكل. أما بخصوص المعلف فتقريبا نفس المبدأ، ولكن مع فتحة كبيرة على الخزان لوضع العلف والحبوب، وتكون مفتوحة بالكامل من الأسفل لأن الحبوب تحتاج مكان واسع على عكس الماء الذي يخرج من ثقب صغير. وكذلك المعلف يمكنك استخدام كل ما يتوفر عندك من أواني. والآن لنشاهد بعض الأمثلة.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.